الغيث والمطر طبعا الذي هطل خلال هذا الأسبوع على باقة الغربية وعلى البلاد بشكل عام هو الخير كل الخير، ولكن مع هذا الخير تكشفت عيوب في باقة الغربية، عيوب الشوارع الوهمية، الشوارع التي كانت مدهونة بالزفتة لا أكثر ولا أقل. فقد طبعا تلفت هذه الشوارع من خلال أول مطرة، وتبين بشكل فاضح أن المشاريع التي يتغنى بها رئيس البلدية 29 كيلومتر زفة شوارع، ثبت أن هذه الزفتة لا تصمد حتى أمام شتوى واحدة. وبطبيعة الحال البلاد كلها غرقت في طبعا الفيضانات، ولكن ما يهمنا أن في باقة الغربية لم تكن هناك جاهزية للسلطة المحلية لكي تفعل طبعا جهاز الطوارئ فيها، تفتح مثلا قنوات تصريف المياه والعبارات، وحصل ما حصل وغرقت بيوت باقة الغربية وعطلت أو تعطل السير بشكل عام في باقة الغربية، الأمر الذي كما قلنا يفضح طبعا الكذب في التعامل مع الشوارع التي طبعا زفتت بدون بنى تحتية. وهذا ما طبعا يشاهده المواطن ويسخر مما يقال من قبل رئيس البلدية شخصيا في هذا المجال.